بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فيديو النهاردة بناء على طلب حد من المتابعين الجمال بتوعي إن إزاي أخد المقاسات. أنا باخد المقاسات بطريقة يعني كده ممكن تشوفيها بدائية شوية، بس دي اللي أنا شغالة بيها بصراحة. التريكو عموما يعني أي غرزة فيه بتبقى يا بتفرد يا بتلم، زي الضفاير طبعا معروفة انها بتلم. غرز كتير قوي كده يا بتدي طول يا بتدي عرض يا بتلم يا مثلا بتفرد. فاول حاجة انا بعملها ان انا بشتغل اشوف الغرزة اللي انا هعملها ايه، سواء مثلا زي دي غرزة الجرسيه او مثلا الكرنيش اللي انا عاملاها، اي غرزة سواء مثلا دي انا كنت لسه عاملاها لكم فيديو زجزاج المايل. بشوف الغرزة دي انا بعمل منها عينة صغيرة قبل ما اشتغل، يعني ما افك حاجة صغيرة كده احسن ما افك شغل كبير بعد ما اكون اشتغلت فيه. وان شاء الله هقول لكم على حاجة تعملوها لو البلوفر مثلا طلع ضيق، نقدر نحله بحاجة بسيطة خالص. انا عن نفسي برضو بشتغل بيها. اول حاجة انا بعمل عينة صغيرة، بشوف المقاس اللي انا خدته منها ايه، يعني انا كنت عاملة دي 52 وبشوف عدد السطور اللي انا مشيت فيها، وبعد كده ابدا اقيس على الشغل. لو انا عندي حاجه تريكو زي دي ابدا اقيس عليها، بجيبها واقيس عليها واشوف انا محتاجه ازود ايه. ادي بدايتها اهي، تمام. شايفين نفس المقاس، مع ان انا الكم ده كم البلوفر انا عاملاه لبنتي، عاملاه 35 غرزه، بس الخيط بيختلف عن الخيط ده، والابره برضو بتختلف. دي ابره 3.5 ودي ابره رقم 4، فكل خيط وكل ابره بتختلف في المقاس عن اي شغل تاني. فانت هتجيبي بقى حاجه انت عاملاها لبنتك وتقومي جايبه، بسم الله. يعني انا مثلا احنا في صيف بقى فما فيش حاجه شتوي عندي جاهزه. انا مثلا دي بلوزه عندي لبنتي، بجيب من الاول للاخر. دقيقه واحده. بجيب البلوزه بجيبها من اليمين للشمال وبشوف المقاس اللي انا عايزاه. يعني مثلا لو انا في النقشه دي انا مثلا عامله النقشه دي 52 زي ما قلنا. بصوا اديني جبتها اهي من عند الحرف، تمام. انا عملت قد ايه؟ هي وصلت اهي، فاضل لي يعني قيمه نص شبر كده واوصل لها، فاقوم جايه واخده المقاس كده عليها وبشوف مثلا انا محتاجه هنا ازود كام مثلث. انا هنا عامله 4، اقلبها الناحيه التانيه، يبقى انا كده محتاجه كام؟ 3 مثلثات كمان. ويعني لما بيكون بزياده احسن، عشان خاطر الشغل بتاعنا بيبقى شتوي فبيحتاج ان انت بتلبسي حاجات او بتلبسيها حاجات تحت منها. دي حاجه. الحاجه التانية لو هتعملي مثلا عينه صغيره، سواء بقى من الغرزه اللي انت هتشتغليها، ولازم طبعا الغرزه اللي هتشتغليها، مش مثلا تعملي غرزه الجرسي وانت هتشتغلي غرزه مثلا اللي كلها بالعدل زي دي. لا، انت بتعملي الغرزه اللي انت عايزاها وبتقيسي. مثلا انا عملت دي بابره رقم 7 والخيط بيشتغل لحد ابره رقم 9. طبعا بيفرق طبعا مقاس الابره ومقاس الخيط في الشغل. كل ما بتكبري الخيط كل ما الشغل معاكي بيبقى اكبر. يعني دول 5 سطور، لو جيتي تقارنيهم دول مثلا عاملين لهم ولا 20 سطر. فانتي بتشوفي الشغل اللي انت معاكي ايه والبقره والابره، وتبداي تقيسي على حاجه عندك انت مستخدماها سواء ليكي او لاولادك. فانا مثلا هنا عندي الغرزه جايبه مثلا لحد هنا اهو، يبقى انا كده محتاجه كمان، تمام. دول عدد الغرز 2 4 6 8 10 12 13. يبقى انا هنا محتاجه 13 زائد 13 زائد 2 4 6 8 قولي 10، يبقى كده 26 غرزه. ده بالخيط ده. انا بقول لكم شوفوا انا عامله دي، ده كم انا عاملاه 35 غرزه. فبتفرق طبعا عدد الغرز في الخيط التخين والخيط الرفيع. دي حاجه. الحاجه التانية، انت مثلا عملتي بلوزه او بلوفر وطلع ضيق، هتعملي ايه؟ هتيجي من هنا، من هنا قبل ما تخيطي، او لو خيطتي ولسه ما قفلتيش الشغل بتاعك، باجي عند المكان ده
وبفك الخيوطه اللي انا عملت بيها. وبعد كده ابدا اعمل مثلا ضفيره او نقشه، زي مثلا انا محتاجه 10 غرز عشان تديني وسع شويه للبلوزه او بلوفر، فبقوم عامله مثلا مقاس 10 غرز وبعمله كده في اليمه دي، وابدا اخيط اليمتين، الشمال من هنا، اليمين من هنا والشمال من هنا، وابدا اخيط عليه. بيوصل لحد فين؟ بيوصل لحد الكم من هنا، تمام. وده طبعا قبل ما تخيطي الكم، وبعد كده بتخيطي بقى كل ده على ده. بس الفكره هنا ان ما تكونيش حارده، يعني ما تبقيش حارده الظهر والوش، مطلعوهم من غير حردات. زي ما انتم شايفين هنا انا عامله الكمام طبعا ما بحردش فيها، بخيطهم كده عشان يديني وسع. فانت لو حاسه ان البلوفر ضيق، ما تفكيش اللي انت اشتغلتيه خالص، لا تقدري بحاجه بسيطه، مثلا ضفيره، اي نقشه انت عايزاها، بس خليها نقشه تكون حلوه، واعمليها هنا وخيطي الظهر والوش عليها زي ما قلت لك. بتجيبيه كده وتخيطي ده مع دي وده مع دي، تمام. ده لو الشغل ضاق معاكي، ودي الطريقه اللي انا بشتغل بيها. ما باخدش مقاسات، ما بحسبش 5 سنتي 10 سنتي، لا انا بجيب بس العينه كده زي ما قلت لكم، وبقيس عليها وبشوف انا محتاجه كام مره، وكل مره والله بتبقى مظبوطه وتمام، سواء في الطول او في العرض. المهم تكوني جايبه حاجه تكون واسعه وكويسه، طفلك بيستخدمها وهي واسعه عليه ومقاسها مظبوط.